خوتي السلام عليكم، toujours مع اثاث ثقه. اثاث ثقة اليوم راح نعطيكم ال chambre هذه مندوزه. هذه ال chambre في ال quatre portes خوتي، مخدومة بال bois rouge، la couleur تاعها style hêtre، la finition خوتي ما نحكي لكمش. انا كاين نقول لكم هكذايا، وانا ماذا بيا ان شاء الله تجوا وتشوفوا على المباشر باش نكونوا عند حسن الظن تاعكم. هذه ال chambre خوتي فيها 2 مترات و80، وهنا الطول تاعها يولي ب2 مترات و20 خوتي. وفي ال quatre portes نبداو بالاول باب. هنا خوتي درنا لكم من هذه الجهة اربعة les étagères خوتي، la hauteur تاعهم من الداخل فيه 60. هنايا فيها خمسة طبقات. نزيدو نعاودو la garde-robe تاعها خوتي، نولو la garde-robe تاعها هنايا فيها trois séparations، قسمناها trois séparations. درنا la garde-robe الكبيرة هنايا، هنا الداخل مخدومة بال multipli، حاجة من نوع رفيع. le bas تاعها مخدوم بال multipli، le haut كذا ومثليه خاوتي. ونزيدو نعاودو لكم هنايا deuxième garde-robe. هذه deuxième garde-robe الصغيره، les manteaux قصار، les vestes. هنايا درنا لهم garde-robe صغيرة ودرنا لهم étagère، زدنا لها deux tiroirs، هام les tiroirs تاعها خاوتنا، contreplaqué multipli، la face بال bois rouge خاوتي. نروحو للطابق الرابع كذا ومثليه. عندك هنا اربع les étagères خير، يسمى خمسة طبقات، حاجة من نوع رافع كيما مقيه في برا خاوتي، مقيه للداخل. وهاي la chambre تاعكم كيفاش تكون. هذه هي quatre portes. وخدمنا لها الزاج تاعها كاع ب l'incision، حاجة moderne. وهنايا عندك deux supports خاطر. نعاودو نقولو ال banc تاعها، البوك تاعها خدمناه بال antitache، antitache تاعو premier choix، حاجة من نوع الرفيع خاوتي. la carcasse مخدومة كاع بال bois rouge، فيه 160 على 190 خاوتي. وهنا نزيدو نقول لكم هنايا، هنا خدمناه ثاني بال antitache و les encadrements تاعو بال bois rouge، حاجة solide خاوتي. واش نقول لكم، نعاودو نقولو les tables de nuit تاعها، les tables de nuit تاعها style رايه مخدوم داخل، حاجة propre. هاولي خاوتي، حاجة من نوع الرفيع. la carcasse كاع بال bois rouge، فيها deux tiroirs و design يتابع الخزانة، la coiffeuse، les tables de nuit يتابعوا. نعاودو نقولو la coiffeuse تاعها خاوتي، la coiffeuse تاعها فيها متر، خدمنا درنا منها trois tiroirs، trois tiroirs design واحد. شوف ال design تاع ال chambre ولا ال design تاع ال coiffeuse ولا ال design تاع table de nuit، خدمة واحدة خاوتي. وهنايا درنا لها الزجاجة تاعها تاع coiffeuse style plasma، هاولي خاوتي style plasma، و les encadrements تاعها كاع بال bois rouge خاوتي. وانا ماذا بيا كان نقول لكم la finition، ما عندي ما نقول لكم خاوتي. خاوتي تحبوا تزيدوا تطلبوا وتجوا لعندنا ثاني كيما نهضروا معاكم كيما تشوفوها، ومرحبا بكم toujours في اثاث ثقة خاوتي. تابعونا في الصفحة في اليوتيوب، دائما عندنا جديد، وكثرونا les j'aime والسلام. la chambre à coucher مندوزا يجي معاها sommier coffré، matelas détente ذات جودة عالية من صنع محل أثاث ثقة، porte-manteau تاع اللوح ماشي تاع الحديد، يجي معاها بوف تاع الريش ماشي بوف عادي، يعني بوف ذات جودة عالية. يجوا معاها زوج مخايد ومسند ثاني qualité الله يبارك. السعر تاعها كاملة مكمولة ب 15 مليون و800 فقط. هاد la chambre à coucher هي من احد المفاجات اللي وعدناكم بها يوم الخميس، اللي رانا اليوم يوم الخميس. مرحبا بكم خوتنا، نشكروا كامل اللي زارونا في المحل، الله يبارك زرتونا ربي يحفظكم. ونشكر كامل اللي راهم يتفاعلوا معنا عبر مواقع التواصل الاجتماعي. اثاث الثقة ان شاء الله تكون دائما ثقة معكم اثناء البيع وبعد البيع. مرحبا بكم خوتنا، ما تنساوش ال j'aime، ال abonner، ال commentaire، والسلام عليكم.